بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وقضى كل شيء وذلل كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط كل شيء وبنور وجهك الذي أضاء كل شيء يا نور يا قدوس يا نور يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر الذنوب التي تهلك الأسباب اللهم اغفر الذنوب التي تنزل النقام اللهم اغفر الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر الذنوب التي تحبس التراب اللهم اغفر الذنوب التي تقطع الرجاء اللهم اغفر الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر كل ذنب اذنبته وكل خطيئة اخطأتها اللهم اني اتقرب اليك بذكري واستشفي بك الى نفسي واسالك بذكرك ان تثنيني بقربك وان توزعني وتجعلني باسمك العظيم قانعا اللهم اسالك سؤال من اشتدت طاقته وانزل بك عند الشمال حاجته وعزم فيما عندك رغبته اللهم عزم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكروه وزار امرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا تدع ذنوب هؤلاء ولا لقضاء ساترا ولا لشيء من عملها وبحمدك ظلمت نفسي فتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لنبنك عليك اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من تابع من البلاء نقلته وكم من عقار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته اللهم اعزنا وعفرة
كسرت بي أعمالي وخابت بي أغلالي وهبسني أن طيبات عملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومكاري يا سيدي فأسألك بعزتي ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وديائي فلا تفزعني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعجلني بالعقوبة على ما عملت في خلوات من سوء فعلي فإسعافي ونوام تفريطي مجالتي وكسرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأهوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور أتروفا إلهي ربي من غيره أسأل كشف سري والنزلات في أمري إلهي أجريت علي هدما اتبعت فيها نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسأله على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك باب حدودي وخالفت بعض أوامري بعد تقصيري وإسرافي على نفسي منكسرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مضى كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمر غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك اللهم تقبل عذري وارحم شدة زري وفكني من شد وثاقي يا رب على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر عيب من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك داعيا وأشارت باستغفارك مبينا ما تفضل به ولا أخبرن بفضلك عنك يا كريم يا ربي وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها ألا أن ذلك بلاء ومكر قليل مكسوب يسير بقاء قصير مدة فكيف احتمال لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا من غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل العقير المسكين المستكين يا
متكئا لطول البلاء ومتكئ فلئن صيرتني للعقوبات ما بعيد وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فأبني يا إلهي يا سيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وابني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجاء عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لا بجن إليك بين أهلها ضجيج العاملين ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين ولا أنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي بحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها في خشيتك والقيام في الاتصال بخدمتك حتى أسرع إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم من أرادني بسوء فارق ومن كادني فكيف واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخصهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك وأعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك مطيما ومن علي بحسن إجابتك وأقرني عسرتي واغفر لي زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وزمنت لهم الإجابة وإليك يا ربي مددت يدي وإليك يا ربي مددت يدي وبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منايا ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه مریض میں تبر شمکن کن التماس دعا اگر کنی مریض کن اتی دینی مرض کن دوشت کا طلب کن اتی مریض کن سفر علال چرکنی مریض کن علاج میں جنم کن چمکنی مریض کن دلایا مرض ذکر شفا
سعادات إمام زين العابدين الشب ولادتين دي مجمع بيعجوت كنكم تبركم كنكم دي مسجد جگہ شبون جاني مالي قلم خدمت بسر قلقن علماء سعادات مؤمن مؤمنات كن دي مجمع بيعجوت كنكم قلقن أمرات كن فلا باران رحمة فلا مت أولاد كن دين دنيا آخرت سمكنا فالم يا أولاد سؤالي كتقرار ایمان تعلیم امتحان کنا کامیابی کو امید کنا امید کا بدل مباد فلا متا سویتا مولانے جنزت کنم نصیب علا شر من کل دشمن ظلم ظالم نادانی موت ٹینشن بیماری گناہان کبیرہ گناہان سویر خیالات فاسدہ دفع بلیات شر شری ظالم جن شتنا لا علاج بیماری شتنا خدا امان یا محفوظ شخص ایمان و مرتعلم روزگار کنیا ترقی أرجو بيت الله جعب معصوم من الزار الله كن بفلا مت دنيا الكن أموات كن أرواح كن لا يسال ثواب فلا أول إمام زمان سلامة تعجل زور فلا مستعفن إسلام علماء كن حجاج كن طلاب كن زوار كن كاربار فلا شفي تعليم في سكن كن صحة سلامات كن كنن كامون لقص ثم فلا علماء عظام كن مراجع عظام كن بلا خدمة معظم رهبر عزيز حضرت آيات الله العظمى سبز خلوص نیت نیم بسرا مترس پرچبایم مجیب اسماء پنجتنی پالی من تاسیکا فلسطین غزا آزاد بلا امریکا اسرائیل نیس نابود بلا محب امیر المومنین مشرق مارے شمال جنوب ظلم ظالم اشتے گرفتار سوچو نکون شخمی کا آزاد بات فی العالم اسلامی بلانی فیلا دشمن مکتب قرآن اہل بیت نیس نابود بات فیلا خلوص نیت نیم بو بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم أما